سمحوا لنا تقطعنا كلشي. كيهضر في التليفون. صنع عليا الصباغ. شي صباغ من الفيلا. قال لي واش جبتي الصباغه؟ قلت له حتى الغدا. اخوتي المتبعين، غيجي يصبغ لنا هاد الدار هادي ولا هاد الفيلا ولا شنو هي. غيجي يصبغ لنا هادي شهر هما يهضروا لنا عن الصباغ. هو كيقول له واش جبتي الصباغه، وهذا تيقول له شمن لون نجيب، شمن لون ندير، حنا نتشاوروا معاكم نقول مع شنو حنا غنصبغوا. دابا الفيديو غنرميوه في الليل ان شاء الله، والصباح نلقى التعاليق ديالكم باش نجيب الصباغ. قولوا لي غير اللون اللي غندير شنو هو. والله الا بالله. وجيبوا شي لوي اللي يفتح لنا هاد. الساكو هذا اللي شد لي الوسخ في هاد البلاصه. حيت حنا ما مولفينش بالصباغه، ما عارفينش اش من صباغه اللي غادي تليق لنا. دابا نتوما خياتي مولفين بالصباغه، حنا مولفين كنا مولفين عيا بالغيوسات وحمريه وبلاطه. انا مالي. بياضه. كابره في الدار وكابره في الصباغه وكابره في الجليج. ودار وصباغه هذيك وجيري هذيك. خوتي قالت لك كابره في الدار، في الجليج، في الصباغه. شوفوا خوتي، الجليج قديم ديال هادي شحال. وبعدا هادي ديال هادي شحال، بعدا باش حتى انا من هادي شحال خلق قلت راسنا عندنا الجليج. خوتي الصباغه هذيك العكريه، ديك الصفراء، ديك اللي دايرة بحال نقولوا. سمعوا تا خوت كتسمع كلشي، انا باغي اسمع. بعدا كنا دايرين الصباغه. صباغه. ودايرين الحيوط السيمه ودايرين الجليج. هذاك الوقت كان شي حاجة، شكون اللي دار الدار وشكون اللي دار الصباغه. هو صباغه. اما دابا راه عادي. هو صباغه. وين باغي تتعارك معايا؟ هو باغي يتعارك. هذيك الدار الزينه، هذيك الدار هذيك فيها ريحه الوالدين. يلا خليكم الف معنا ليش. هذه مش عيب. والله حيدو من تما هذيك جنات ياك عندها بعد عطاك بخشبه، مازال ما بغيتيش توبي. ماما اتعبي عمي. ايوا كيما كتشوفوا راه عبد الواحد كيحفر كيقد هاد الدنيا. جلسوا تما، جلسوا، دوزي مني، سيري مني، سيري مني، سيري من فوق جنات الحريقه تم. عبد الواحد راه كيما انا جينا، انا بنتي ماشي ويني مشكلة معاك. شفت عبد الواحد راه قادد دوك الشراوط اللي كانوا عندي هنايا، شي شراوط ما فيهم ما هذا، حشيتهم تما في الفرن، قلت نحرقهم في وسط الفران. وها انتم قادد له الفيم ديالو ديك البلايص يدير هذيك الشفرونه ديال الياجور، راه مازال غيضرب لها تما ديك البلاصة اللي باقا. ايوا عبد الواحد خدام كيقادد هاد البلاصة، شنو غتقادد تبان. وهذه هي البلايصه اخوتي اللي جا فيها الفران، ما كاين حتى شي بلاصة اخرى. هاكي بقيتي لاباس كي درتي شوية. ايوا خوتي كانت دايزه بنت لوسي طلعات تاعنا. وهادو هنا شي تخربق خليته هنا، مو هاد السداري شي ميكاج وشحال هنا نحركهم هادو. غتجمع الدنيا عندك. ديك عبد الواحد مشي تهود لهنايا، تهود لهنايا هذيك سميتها. هادو هنا عندي شي حوايج ما بقى فيهم ما كلشي دقدق كلشي هذا، خرجتهم هنا درتهم. عندك علاش بنادم يخلي داك العادية العشش، حطيناهم في هاد القنيات، ما عندي فين نحطهم في هاد القنيات، حطيناهم وصافي. عندك فين يتحط من غير هاد القنت اللي مليت راه مخمل. ها نتوما شنو قاعد مخمل، مازال خصنا نقلو التراب وعاد تبان المقاده هنا. واخا نبنيو بالسيمه ضروري التراب كيبقى شاد، ضروري اي بلاصة في العروبية واخا ديري السيمه واحد البليصه كتكون عندك فيها الغيس، ياك عبد الواحد ضروري. عرفتي تا الغيس هكا ملي كيتقادد كيولي واعر. راه مرجعنا يا خوتي، خلقنا من الطين ورجعنا للطين. الله يجعل ربي يثبتنا ويهدي الجميع. هذيك هي دايما. مازال هاد الشي غيتبنى. والله الا بانت الساعة تاع واحد الدنيا تما، الساعة الدنيا. والله الا تسعت. دابا ما تزيدش تحفر عبد الواحد في داك القدم هذاك، كنحنكو. اه لا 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 لا، عبد الواحد، شوفي شوفي، اسمعني، هذاك غنحنكو غيتكاد، خليه هكاك. داك الجوية اللي مبنية من فوق منه هكاك، ولا طيحتي راه غتحير فيه، غيولي الماء كيتكب علينا لهنا. ما تكونش شتا هذاك البلايصه ها لا، غير خليه هكاك، جاي زوين مور الفران وجاي شاد على الفران وشاد. شنو تعمر؟ هاد الردم اللي درتيه هنا كون درتيه تما. هذاك راه هذيك ما جاياش مقاده كاع، بغيتي دير. انا جديدي وانا جديدي. هذاك الصوير جاي مبني هكاك، جاي زوين، وغتجي تحفر وغتجي غنبقاوش نجلسو منين ندوزو من فوق. راه كنعرف وين كتشد الفيس. ايوا ديرنا يلاه مدوز بحال اللي راه دايزين الطريق المستقيم. واش كيقولوا لها؟ حنا كنعرفو وين كتشد الفيس، كتبقى كتحفر. وهاد الثلاجة فين نحطوها؟ هادي عرفتي هادي شنو غنديروا لها؟ هادي كنت حيد لها هاد الباب. معايا انا غير انا ضالين عند الديوانيه، انا جيت نحطها في السطيح، بلاصتها في السطيح. لا. دابا انا جيت. دابا ما بقى ما تخدم، دابا طاحت عليها طيح عليها الشتا. والله طيح عليها الثلج. شنو غتخدم بيها انت؟ من نيتك كيضرب فيها الضو، هي باغي قاعدة تجمع لي، باينة عينك باغي تقسني. هذا اللي كيبان لك مازال شاد الثلاجة خدامه، هي عندك الحق خدامه، ولكن راه كيضرب الضو في بلاصة ديال الارض فازكه السيمه. علاش حنا كنا دايرينها في الغيز؟ شوف شوف شوف. ايوا صافي، طيح غير داك القديه. عندك رجليك ها بشوية، ها بشوية عليك يا زماني، غير بشوية عليك، ما شي طير شي صبعان وما كاينش اللي قادد لي هادشي. ايوا شنك ملي كتشد كي كتوصل كتشد العطاش كتنسى الماكلة وما فيها. يلا هذيك بطاطا كتولي كي البواش. حنا ايام الله طويلة، كل نهار حنا كنخدمو شوية، ما كاين ما يدار في هاد الساعة. عبد الواحد، ها عبد الواحد، ما كاين ما يدار، نلاهيو هنا. كنتفكر منين جا النحل، كنتفكر راسي منين جا النحل. كاين اللي عولنا عليك، فاش تعول عليا؟ كل خويا كيعرف راسو. زعما كون كنتي عتهرب انت عتهربني، حياني عليك. خليش الزمان ديالي يمشي. وجا الله ما عاود كي درت. جا واحد النحل اخوتي، ما كاين لك عبد واحد فرخ هذوك ولا شنو؟ فرخ هذاك غادي مسكني، دبر على راسي. يا ناجية يا ناجية، كنت حميت كنت كنت السما يا ناجية. منين انت حبيبي؟ ايوا علاش؟ حنا درنا هاد الفورمة. فين الفورمة؟ هنا. دير هنا صافي، خليك تدير ديال الفورمة، راه اصلا خصها الفورمة، راه تولي هنا غير وقت الشتا ملي نكونو كندورها. ديما وقت الشتا ملي جات الشتا تلقاك صغيرة. ايوا المهم دابا انت قالت غير هكاك، دابا ندير لها الفورمة. والله الا خوتي. عارف اللي في الدار ليه؟ انا باغي نجيبهم لله. اه بصح يجيو مزيانين هنا. نجيبهم هنا نشتتهم ونضرب عليهم. غير عندك الصح الا يجيو مزيانين. غير قد داكشي اللي صغرنا البارح الفران يقد. الارض المهم خرج تكون غير رقيقه. غير الارض ما تبقاش هكاك. حنا ما كيكونش عندنا الغيس هنايا، غير بالنسبة غير هاد البلاصة هادي باش ما يكونش هذاك الزطامي، ما يكونوش الدنيا نقية. اي ما هو هاد التراب هنا كحل كيديرش الغيس، باش ما يكونش غير التبعليط وصافي. والله الا تجمعت مزيانه هكايا، تقادت وتساعات يا خوتي، ولات متسعه. دابا نشوف كيفين عند اينا جهة ندير الكانون، واحد هي جهة الفران ولا في هاد القنت هذا. هاد الحيط هذا خصو يتحنك، قلت لها الحيط خصو يتحنك. هذا اللي انا شاده فيه. ندير نحفر له وقافات راه. شدير له؟ نحفر له وقافات راه فينا. دير لنا كانوا في هاد الجهه. وقافات وقافات. علاش وقافات؟ هذه هاد البلاصة غنغطيها، تبقى غير لا تقرب هاد ال partie اللي طالعه من هنا حتى هذيك كتغطى. ان شاء الله. اللي شايط نضربو من الفوق. ان شاء الله. حنايا عندنا القصب كاين. هي دابا راني محتاجها، غير انا محتاجها نكالي بيها، ومن نكالي عاد ديك الساعة تبقى شايطه، فهمتي؟ شنو تكالي؟ نكالي بيها لتحت. للدار ان شاء الله. شي بنادم ملي كيتحرك كيبان ما يخدم، كتقاد الدنيا. قالك تحرك عبدي وانا عينك، ماشي يبقى بنادم جالس هو ما كاين والو وتقول راني غنصاوب. والله الا كنت خاطر واحد نوض نصاوبو نوض نصاوبو، و كتلقونا عظامنا نضنا قدنا هاد البلايص هادي واقفين واقفين، ما يبقاش بنادم جالس على ما يحلمونا. انا بعدا نوليو جهتنا الاخرى اللي تحيدت كتحيد. وكيقول لي راني ما عنديش اليدين اللي يخدموا في هاد الجهة، راه محد ما درت دارا راه كلشي راقد هي راقدين عليا. تنقول له غنوض الله يهديك، غنوض نقدو هاد الجهة هادي جات الفرح نخنشو شوية. ها انت جاك الحماس من تتقادي، جاك الحماس مبغيتيش تجلس، عجبك الحاجة تنوض تقادد وتعطيوت. هذيك القفه تضربها بديك البلاطه تقسمها، كتضرب القفه بالبلاطه باش تقسمها. الا بغيتيني نحالي عضني ولا يردني قدي قديش والسبوع غدا اش غنبدلك؟ والله الا نقول بنتي راه حنايه ما تعضي بشنايفك. كنحس بك كتوزع عليا. اش من طنجة نتوما لبست القفطان ودارت الشان ولاصقت الالوان وقدت المراة وغاده البنت. انا نقول المراة غاده حنايا داكشي ديال البريستيج، ماشي حنايا كيمشيو جلابتهم. تعلموا الحنايات اللي كتخرجوا فيا، تعلموا. والله كيشوف انا جبت لكم الامارة. لمن حنيتي؟ عطيهم او ال client وكتبي لهم الرقم ديالك. انا نخليكم نمره التليفون اللي بغى يحني. حنيت العروس تاع عمي عبد، كنت نقول السمية يعني. عروس عمك عبد الرحيم. عروس عمي عبد الرحيم. شنو واقع؟ حنا عندنا عائلة. ولدات مسكينه الله يسخر ليها والله يتربى في عزهم ان شاء الله يا ربي. صافي راه النهار ملي مشيت معاهم في الصباح حتى لدابا عاد جيت. نهار وانا مكفيه بديت خير. تلاقي حنايا يا يوسف. ولكن عجبني الحال واخا توسخوا لي يديا بغيت نشم فيهم الريحة. هذيك ما كتخافش انت انا مش دابا ندير. ولكن ما بغيتش مني، مش مني. دابا تحيد. تحيدي من العيد. ويلي ماشي غتحيد، حنا غنصبنو وسط المواعن ماشي غطيح. سيري غسليها، غسلتيها؟ سيري سيري. 26000 مرة. شنو؟ ملي غنصبنو غتحيد. انا ما تنبقاش. ها هي سليمة غير ميكس. خنيشه راه مور الباب محطوطة في الكرسي وخنيشه وجيبيه. ايوا لهلا خطك يا زميلي، لهلا خطك ردادتي لي الدنيا. كنقول لها كنقول لها راكي كتخديجه دور ديك الخطة الله يدور عقلك. كنقول لها هاد واحد، كنقول لها ملي قالت دور ديك الخطة الله يدور لك عقلك. هي دابا جيت انا قلت لك قدتي هاد الدنيا، كنقول الدعوة الاخرى كندير ندعي معاك. ويلي هزيها. الشر كاين، علاش خصني ننزل كاع؟ راه تسقميكا كاع قلبي السيمه غتخرج باش انا نتسمى زيتها. دابا هاد شوية عيان. لا نهزو عادي، ولكن الا بقينا كنقولوا غير هاد شوية راه كتجيبها بصحتك غير بهاد ال plan ديال ايوا راه غير هاد شوية نهزو ماشي مشكل. ايوا انت يا بنيتي حنا جبناها في صحتنا اللي عطا الله عطا. بغيتي انا نجيبها بصحتي. لا بنيتي تهلاي في صحتك. شنو الصحة هي كلشي مازال تحتاجيها وتولدي الولاد وديري الوتاد وديري. شوفي حنا فين وصلت. ما وصلتكش لرجليك. لا ما وصلتش رجلي ولكن يدينا ويلي. استغفر الله. وينتي يا وينتي بقى لي حنا. شنو غدير بالسيمه؟ ايوا دابا الفران ولا فالك. ماك كي جاي؟ نتوما درتو الدار. شنو غتعلمي بينا؟ déclarer بيك. درنا الدار البارح، اليوم عاد حرشنا. كي جاك الفران؟ قولي لنا. يا جماعة ما راتش هنا خبيز، حمي هنا نهجر لك شي طرحه اخرى خبزي. شعل انا. عرفتي دابا ما حتى بقى انا غير شوية. باقي تبارك الله راه راقد، راه عندنا الهيشر الحمار. حنا درنا الهيشر، عندنا الحمار وكنجيبو الهيشر منه باش نخبزو. ايه. شنو جاب لك بابا من المدينة؟ في غدا، في غدا. جبنا الخبز. غدا. جاب لي خبز. في غدا. قلت له حنا ما كنا نخبزو، حنا عجلنا البارح. عجينة البارح طراها. عجلنا طرح وجاب عمي. جاب الخبز وجاب باكية les couches وجاب ديك السين. داكشي اللي كيتكاين. ما جاب حتى حاجة اللي وجاب الربيع. داكشي اللي مخبع ما لقيتوش؟ لقيتيه؟ لقيته والله ما قصته. تعرف امك ما خواناش. لا حنا اصلا حتى واحد ما خول، عندنا الحبيب السي محمد، الحبيب الغزال خويا. هيا اجي لهنا صاحبتي. اصاحبتي يلا نمشيو نينيو. شوفي هذاك كتشكى. هاي شوفي جنات وديري ري. شوفي هاك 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 جنات جنات. جيت اتنسي. انا جاية راني كيقولوا لي جلسي، قلت لهم انا باغا نرجع. وكون قلت تنقي الدجاج. انا يا حنايا لا عمر شي حنايا نقدر. ايوا انت من العائلة ماشي مشكل. ضربي ورينا. حيدوا حيدي. الله حرشتي بكري، عرفتي سبك راه غير رجال اللي معلمين هكا تا العيالات. العيالات راه كيحربوا الرجال في هادشي. راه بابا انا قوت لي غدروج ضربات، حيدت الشلاحتو حيدت. انت راه كلهم خدمة ديالها يسرا، عندك تغنطي. بحال شنو قالت لي يا زينب، قلت لها سعد مسحان مسحانينا وكلشي، قلت لها انا طالعه فين طيب. خاصني حنا. خدمتو واش نطيب لكم جيبوني طيابه. يا لطيف يا لطيف كتكبت بس والله. هنا شوف شوف شوف، يلا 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 هربي هربي.